Filmez. مازال مازال مازال. ويلي شيكون، ويلي شيكون. Filmez, filmez, filmez. الحاجة اللي تمرضني وتقلقني وتهبلني كي نهضر sérieux الناس تضحك. عفسه اللي تلعب لي على ال moral في حياتي كاع يديك، دي عفسه اللي تقلقني. Sinon ما نتقلقش، انا انسان ما نتقلقش. وعندي problème واحد اخر تاني اللي هو كي نكون في un moment تاع sérieux ما نقدرش نشد الضحك، ما نقدرش، impossible. Surtout هذيك اللي تصرا لنا كامل تاع الصلاة، الامام يقول الله اكبر، انت تقبض هذيك sérieux واعرة واعرة بزاف. Alors là الا صليت مع صاحبك في صف واحد وتبدا هذيك اللقطة تاعي يعفس لك على صبعك، لازم حتى تبدا تضبح باش يطلقوا، ولا sinon تسنى حتى تسجد حتى باش تقدر تنفس. هذه صرات لنا كامل، البنات ما يقدروش يعيشوها، انا هذه على بالي بها. Bon المنام هذاك اللي نمتو découvrit باللي حنا ما كان والو، حنا اللي ما كان والو. تما تقدر تلوم روحك داخل الصالون، تلقى روحك تجري في chantier، جدك بال balai، شغل خالوطه. حنا les Algériens هكا كي نومو ما نستفوش، عمرنا لا استفنا المنام، ما فهمتش علاش. حبيت نسقسيكم برك يا les meufs، les meufs، يا البنات، علاش الصباح تتسالموا، العشية تتسالموا، والصباح تتسالموا، كي تكونوا رايحين للدار تتسالموا؟ انا واحد يما ما نسلمش عليها من العيد للعيد، هذه يما، ما نهضروش على ناس واحد اخرين. فهمت انايا قسما بالله العظيم غير ما قدرتش نفهم، ما قدرتش نكسبتيها زعما شغل. Quel objectif؟